Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, faire de la science, c'est-à-dire les effets de commerce. Bien sûr, partie 4, le cas ديال l'escompte. Donc, كما شفتوا معنا déjà الاخوان في les séances précédentes. Donc, شفنا l'endossement, شفنا l'encaissement ودابا في هذه الحالة هذه غنشوفوا l'escompte. شنو كنقصدوا بالescompte؟ l'escompte يعني انايا عندي لي في دو كوميرس وانا محتاج الفلوس، شنو كندير؟ كنهزو كندير البنكه وكنبيعوا ليها. في هذه الحالة هذه كنهضر على l'escompte. وفي هذه الحالة هذه ولا بدا خصني نحسب لو مونطون ديال l'escompte. l'escompte كيفاش كيتحسب؟ كناخذ valeur nominale multiplié par G multiplié par T divisé par 36000. شنو هي VN شنو هي G شنو هي T. دونك بالنسبه ل VN هي لا valeur nominale يعني لا valeur اللي عندي ديجا في لي في ديالي. بالنسبه ل G هو النومبر ديال لي جور من النهار فاش حطيت لي في حتى النهار ديشيونس. لا ديشيونس يعني النهار فاش خص نورمالمون يتصرف داك لي في. اوكي دونك كلشي كيتعطينا في التمرين. بالنسبه للوطو هو لوطو ديسكونت كيتعطينا في التمرين. اوكي مقسومه على 36000. داكشي اللي لقيت هذاك هو لو مونطون ديال escompte. Voilà. Donc notez bien s'il vous plaît que la TVA est toujours 10%. هنايا في les opérations bancaires. Donc كيما شفتوا معنا الاخوان في الدرس ديال لا تيفيا. دونك لوطو ديال لا تيفيا est toujours 10%. اوكي في هذه الحاله ديال les opérations bancaires. D'abord, allez chercher un exercice introductif, باش نفهموا أكثر. Donc le 1/4/2019, l'entreprise X a négocié la traite numéro 17 auprès de sa banque. Donc le taux discount هو 12%, commission 20 dirhams, nombre de jours 25 jours, valeur nominale هو 10000 dirhams. Donc بالنسبة للتو ديسكونت دونك كيتعطينا في التمرين ما فيه مشكل. بالنسبة للكوميسيون بونكير راه هو السيرفيس بونكير، يعني سمعتوا بالسيرفيس بونكير لا كوميسيون بونكير راه نفس الحاجة 20 درهم. بالنسبه للنومبر دي جور يعني من النهار دونك الفرق ما بين النهار فاش حطيت ليه فيه حتى النهار ديال فوالا ديشيونس هو 55 جور. دونك حسبوها هما. لا فالور نومينال هو 10000 درهم. اوكي دونك في هذه الحاله دونك في لو 1/4/2019 ما كندوز حتى شي اكريتور. اوكي ما كندوز حتى شي اكريتور. حتى لو 5/4/2019 عاد كندوز ليكريتور. علاش؟ حيت جاني لافي دو كريدي. بيان دونك كندير لي كالكول جيستيفيكاتيف ولا كنطراسي طابلو بحال هكا. دونك اليمون مونطون كندير لي سكونت سيرفيس بانكير اجيو تيفيا اجيو تي تي سي نيت ا فوتر كريدي. دونك كندير دونك اسكونت دونك كيفاش كيتحسب؟ درنا 10000 درهم ملتيبلي باغ لوطو ملتيبلي باغ 55 دونك ديفيزي باغ 36000 اوتوماتيكمون عطاتني ديك لا فالور. سيرفيس بانكير 20 درهم ديجا تعطات. لاجيو اور تاكس كنجمع دوك الجوج من بعد. دونك لا تيفيا كنضربهم في 10%. التوتال ديال لاجيو تي تي سي دونك كنجمع هاد الجوج يعني ارجيو اور تاكس بلس لا تيفيا. اوكي بالنسبه لنيتا فوتر كريدي دونك كناخذ لا فالور نومينال ناقص ارجيو تي تي سي يعني 10000 درهم ناقص داكشي اللي لقيت تما راه والو. اوكي فوالا دونك داكشي اللي لقيت هنايا نيتا فوتر كريدي هو اللي كنديبيتي هو اللي كنحط في لا بنك لو مونطون ديال لا بنك. وبالنسبه للانتيغي bancaire sur les opérations financières كنحط لا فالور ديال لي سكونت. وبالنسبه لي فري سور لي زيفي دو كوميرس راه كنحط ديك لا فالور اوكي ديال السيرفيس بانكير تيفيا راه باينه. وبالنسبه لكريدي ديسكونت كندير لا فالور نومينال. بالنسبه دونك توجور دونك الى عندي لافي دو كريدي دونك جي ديبيت لو كونت بانك لي زانتيري دي زومبران سي بيان دونك فوالا دي زانتيري بانكير سور لي زومبران فينانسيير دو فينانس. دونك كل شيء نخدم هذا لو كونت هذا ولا نخدم 6311. اوكي انا ديتاييت شويه. وبنفس الحاجه بالنسبه لو كونت ديال فري سور لي زيفي دو كوميرس سواء نخدم بهذا ولا نخدم ب 6147 سيرفيس بانكير. اوكي و تيفيا ريكوبيرابل سور لي شارج وكنكريديتي بيان سور كريدي ديسكونت. دونك هذه هي ليكريتور اللي خصنا نديرو. اوكي دونك حتى النهار ديشيونس كندوز ثاني انا ليكريتور ديالي وكيدوز الكليان اللي عطاني سميتو حتى هو كيدوز ليكريتور ديالو. دونك انا كنديبيتي لو كونت كريدي ديسكونت لي كريديتي هنايا وكنكريديتي كليون ايفي ا ريسيفوار. اوكي فوالا. وبالنسبه للكليان دونك ملي كيصيفطوا ليه لا فيديو ديبي دونك هنايا كيديبيتي فورنيسور ايفي ابيي مع السيرفيس بانكير مع اوكي مع التيفيا وكيكريديتي بيان سور دونك لا بنك. دونك فوالا هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. Et merci bien pour votre attention et à la prochaine, Inch'Allah. Donc, l'autre vidéo, Inch'Allah, on va dire les incidences sur les effets de commerce plus les effets impayés. Donc, on va dire les effets de commerce.